هاي الوساخة، شنو هاي الوساخة؟ وين المقاول مال هاي المنطقة؟ وين المسؤول مال هاي المنطقة؟ منطقة سكنية، منطقة سكنية. هاي شنو هاي الوساخة اللي بيها؟ هسه تجيبوا لي المقاول مالته. وين المقاول؟ تفضل استاذ. حج الله يساعدك، الك 24 ساعة. هاي الوساخة لا ما انشالت المقاولة راح تروح لغير شخص، تمام؟ لا تقول لي فلان تيار ولا جهة سياسية ولا شيء، الك 24 ساعة. بس ورا 12 خابرني انا وياك نتفق هاي، تمام؟ لان انا مرشحين انتخابات. عرفت لو لا؟ انا قدام الاهالي المنطقة الشرفاء الكرماء ما يستحقون هاي الوساخة امام بيوتهم، امام مساكنهم.